ज़ीनतुल कुर्रा कारी अल मुकरी उस्ताजुल कुर्रा हज़रत मौलाना कारी नवीदुल हसन लखवी साहब हाफिज़ाहुल्लाह माशाअल्लाह तशरीफ़ लै आए ने। ये साढ़े वास्ते बहुत बड़ी सआदत है। और कारी साहब नूं एजाज़ हासिल है, सदारती एवार्ड याफ्ता ने, पाकिस्तान दे सदारती एवार्ड याफ्ता ने। और साढ़े उस्ताद भी ने, मेरे बेटे दे भी उस्ताद ने, और बहुत सारे उलमाए किराम दे कुर्रा हज़रात दे उस्ताद ने, जामिया सल्फिया दे मुदर्रस ने, और बड़े ही अल्लाह दे वली नेक बंदे ने। और जदों भी दरखास्त करी दी है तो उदों ही जेड़े ना वो तशरीफ़ लै आउंदे ने। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वसीक़ الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم
طبتم فادخلوها خالدين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب
شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو لا إله إلا هو إليه المصير. العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بارك الله بارك الله. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.